Salam alaikum. عليكم السلام. السلام عليكم مشاهدينا الكرام، ونستقبل وياكم الفنان رقم 1، بس ما نعرف اسمه من هو. اهلا وسهلا، ويتفضل ويانا الفنان رقم 1، اهلا وسهلا بك. اهلا وسهلا بك. أهلاً، حياك الله. شنو الموهبة اللي انت جاي بيها اليوم تقدمها للفنانين الكبار؟ انا داعي عني. شو تعني؟ حافظ عليها دعني. اهلا وسهلا بك وحياك الله، اهلا. السلام عليكم. عليكم السلام. Shake that booty, turn it around, turn it around. Back that ass up, back that thing up. Wine go down, wine go down. Shake that booty, shake that. اسكت اسكت يعني اسكت. ان شاء الله عجبتكم. شو اسمك بابا؟ اسمي جاسم. ما تقدر. جاسم، وين اهلك؟ بالبيت. ندري من البيت احنا، بس يعني من يا محافظة ويا دولة؟ سماي، والله ما ادري، نسيت والله نسيت. انت شنو موهبتك؟ تغني يعني؟ اي، داعي عني. وين غنيت قبل؟ والله ما عني، بس دعني. شنو قعدت من بطن امك وجيتني حلمت غير عندك موهبة؟ لا، هذا صديقي دزاني رسالة كاتب لي عني بيها، قال عني. تعني، خوش تعني. ان شاء الله عجبكم. يلا عني. راح للبصرة ونساني، راح للبصرة ونساني، وشلع قلبي لو شلع قلبي لو شلع قلبي لو شلع قلبي لو راح للبصرة ونساني راح. ان شاء الله عجبتكم. اول تطلع برا، شرفك هذا هنا. فرصة واحدة. ما يخالف ما يخالف، طيب. فرصة واحدة. اطلع برا. فرصة واحدة. فرصة ثانية، فرصة ثانية، فرصة. فرصة واحدة. فرصة ثانية. اطلع برا. ما يخالف. اطلع اطلع اطلع.